نعود إليكم. معنا الآن الناخب الوطني وليد الركراكي بعد إقصاء المنتخب الوطني من الدور الثمن النهائي لنهائيات كأس أمم إفريقيا. وليد، المغادرة وبالتالي الإقصاء والخروج من الدور، شنو وقع اليوم بالضبط؟ شنو وقع؟ بحال اللي قلت، دخلناش مزيان في الماتش، واخا جاونا des situations اللي كنا première mi-temps نقدروا نماركيو مع امين عدلي، les centres مع عبدي، ما قتلناش الماتش، خليناهم بالروح. درنا des erreurs individuelles، enfin techniques surtout، اللي ماشي ديالنا. ما كناش patients في la construction. فقنا ملي ماركاو، شفنا الوجه ديالنا اللي بصح دفعنا دفعنا حتى جات بينالتي، ما كتبش. بحال كنهز la responsabilité اليوم، انا اللي درت الغلط كلشي. اللعابه حتى اللي عندهم. غنجلسوا غنفكروا مزيان على la suite. اللي مهم انا اللي كيهمني هي الشعب. اليوم ما كناش في المستوى ديالهم. كانوا كيسناو فرص، كانوا كيسناو نديو هاد الكاس، ما ديناهاش. On va bien réfléchir à la suite، mais اللعابه ما عندي ما نقول، تبعوني، كانوا باغيين نجريو. في الاخر رجعنا، درنا بزاف د les occasions. On peut pas se permettre مع autant d'occasions ما نماركوش. وهي هادي، hard luck و félicitations جنوب افريقيا. وليد، ربما السؤال اللي كيطرح، كان مقدورنا على اننا نلعبوا عندهم في première mi-temps، شفنا على انه بقينا اللور. شنو اللي كي justifie هذا الاختيار هذا ديالك؟ كنهز la responsabilité، كنقولها لك. C'est une équipe اللي كتلعب بزاف في l'espace، اللي كتسنى تجيبك باش تجي في l'espace. شفتي les occasions اللي عندهم في deuxième mi-temps بهذا الشيء كيفاش ماركاو. كنا bien en place، واخا هيدا ما عندهم والو في première mi-temps، اما des frappes de loin. C'est un choix. علاش كنقول لك j'assume؟ ماشي واحد اللي غيتحبع. كنقول اللعابه كانوا رجال معايا من الاول ملي هزيت الفرقه. Donc voilà، اليوم انا هو اللي مسؤول من هذه الفرقه وغنهز la responsabilité ديالي. وليد، بالتوفيق. كان معنا الناخب الوطني السيد وليد الركراكي. نعود اليكم مجددا في البلاطو.